السلام عليكم خوتي متابعين اوفياء تاع محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كيما عودتكم نخدموا لكم jour et nuit. حاب يطول الساعة راهي 7، رانا toujours معاكم هنا واقفين، رانا toujours نتبع les clients تاعنا حاضرين، les clients اللي راهم بالداخل يدوروا ويشروا. حنا ماذا بينا اللي عنده مشكل ولا اشكال رانا هنايا بالجمعة فاتحين. حاب يقول غدوه الجمعة ان شاء الله رانا هنا واجدين، malgré tout راهم كاع مسكرين، بصح اثاث ثقة toujours راهي هنا باش نوريكم باللي حنايا نخدموا jour et nuit، نفرحوكم jour et nuit. واش راح نقول لكم، ننتظروا منكم اتصالات. اللي حاب يجي غدوه الجمعة toujours مرحبا به. اثاث ثقة le seul اللي راهي في القليعه ولاية تيبازا، حنا الاصل والباقي تقليد. ارواحوا حاجة ما تخصكم. سلام.